البرد هذا أنا نقول لكم أنا ما يجي عدي التقندوح. صافي أنا ملي كيدخل البرد كان هبط الريدو. صافي هو اللي جو عدينا الضياف يقعدوا مبحبري اللي هنايا ومدنا نتخطر عليهم والبرد قاتلني نضنا نطيب ليهم ونزعطر ليهم تلميك نبقى تقر فيهم الله وخا معدش طيبي ليهم ياكلوا ما يشبعوش. أما من اللي بغوا يتغطاو وغطي متي وقعدي تيا بالبرد قلت لك عالسمر أنا نقولها ليكم ما تفقعوش مني اللي عدو شي قوم يقعد فيه تا الصيف وديك الساعة تجو تلقاوني هزيت الريدو الله يا خيت الله ما مشطيطيني هما السخين حاتهم الله الشطاطة مبقينا لقينا ما نلبسو هاما كاين عسل تحط سلة تحط أنا الراجل عندي سيمانة هو ياكل في الزنقة على ودي دوك الماعلي ما قداش نغسلهم لا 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 بزاف هادشي هاو قالك بغا يجو عدي الضياف لا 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 ما يجي عدي حد قعدوا في ديوركم تا الصيف ومرحبا بيكم.